السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المشاهدين، اليوم غادي نصايبوا مول ولا قالب باش نخرجوا هاد الفيغارين ولا هاد الدميات ولا أي شيء نديروا ليها قالب باش نعاودوا نخرجوا عليها ولا نصايبوا عليها. طريقة إعداد المول جد بسيطة، غنحتاجوا فيها كيف ما كتشوفوا أعزائي المشاهدين النشا موجود في السوق اللي كيتستعمل في الأكل. غنحتاجوا انبوبه ديال السيليكون الخاصه خاصه بالنوافذ والاستعمالات المنزليه. كيف ما كتلاحظوا اعزائي المشاهدين، هذا السيليكون موجود في الاسواق، الثمن ديالو رخيص 30 درهم. غنوضعوا النشا في الاناء ديالنا. هذا هو النشا ده ايه شو هذاك النشا. نضيفوا 3 ملاعق ديال النشا، ومن بعد نقوموا باضافه السيليكون بهذا الشكل. بعد ما ضفنا النشا الان غادي نستعملوا السيليكون، غادي نضغط على الانبوبه بهذا الشكل. معايا غنقوم بالتحريك ديالها الان. كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين، الان اصبحت عجينه متجانسه. الان يمكن لنا نستعملوها باش نديروا بها قالب ولا مول لاي اوبجيكت ولا اي شيء. كيف ما كتشوفوا اعزائي المشاهدين، غادي نديروا نسخه عن هذا الدبدوب. اول حاجه غنشدوا الدبدوب، غنديروا ليه الصابون السائل ولا اي ماده باش ما يلتصقش عليها السيليكون. اعزائي المشاهدين، كيف ما كتشوفوا الدميه ديالنا درنا لها الصابون السائل باش ما يلتصقش عليها هذا السيليكون اللي درناه هو النشا. هذا هو السيليكون ديالنا كيف ما كتلاحظوا، ما كيلصقش باليدين. دابا اللي غادي نديروه اعزائي المشاهدين هو غادي نجيبوا الدميه ديالنا هذه. كيف ما كتشوفوا اعزائي المشاهدين، بعد مرور تقريبا نصف ساعه السيليكون ديالنا نشف. الان يمكن لك تقطعوا باش تخرج هذا المول من الداخل، وممكن تقطعوا شكل زيكزاك بهذا الشكل اعزائي المشاهدين. القالب ديالنا بالداخل باش يتكال. اييه، ما تتكالش. هذا هو المول ديالنا ديال هاد الدميه. نتمنى احبائي الاعزاء تكون الحلقه ديالي نالت الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.